مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة لا لونغ فرانسيز، ومرحبا بكم أيضا في هذا الدرس الجديد، نزولا عند رغبة المشاهدين ونزولا عند طلب المشاركين في التعليقات بأن أقوم بشرح apostrophe و vers و chez و ou au و sous و mais و donc و quand. طلبوا أن أشرحهم وأن أستعملهم في جمل، ولهذا مشاهدينا الكرام فإنني سأستعمل هذه الكلمات أو هذه الأدوات للربط بين الجمل وأيضا ترجمة هذه الجمل إلى اللغة العربية. وقبل أن أقوم بهذا مشاهدينا الكرام، أطلب من المشاهدين الجدد الاشتراك في القناة الآن، أن ينزلوا إلى أسفل ويضغطوا على اشتراك أو سابوني أو انسكريبسيون وهي بالزر الأحمر أسفل الفيديو. وأيضا أطلب من الجميع التعليق على الفيديو والضغط على جيم ومشاركة الفيديو عبر وسائل التواصل الاجتماعي كالفيسبوك وتويتر، وهذا فقط لتستمر القناة في تنزيل وتحميل فيديوهاتها على اليوتيوب. ساعدوا القناة لتستمر في تنزيل فيديوهاتها على اليوتيوب. وسأبدأ الدرس على بركة الله. تعني إلى، سأبدأ الدرس تعني إلى. tous les matins je vais à la boulangerie pour acheter des pains. Tous les matins je vais à la boulangerie pour acheter du pain. Tout كل les matins صباح je vais أذهب. les matins يعني جمع صباح، le matin يعني جمع صباح، وفي اللغة العربية نستعمل جمع صباح، لذلك نستعمل كل صباح. je vais أذهب le verbe aller au présent إلى la boulangerie أي المخبزة، إلى المخبزة. pour les شراء acheter شراء الخبز des pains. tous les matins je vais à la boulangerie pour acheter des pains. كل صباح أذهب إلى المخبزة لشراء الخبز. تعني إلى، تعني إلى. سأمر إلى الأداة الموالية وهي vers. vers تعني نحو، vers تعني نحو. سأكتب الجملة الخاصة بهذه الأداة. je préfère va vers le projet de Karim. je préfère أفضل va يعني le verbe aller au présent، va يعني الذهاب. je préfère va أفضل الذهاب نحو vers تعني نحو. le projet مشروع أو المشروع، مشروع كريم de Karim. je préfère va vers le projet de Karim. ça veut dire en arabe أفضل الذهاب نحو مشروع كريم. سأمر إلى الأداة الموالية وهي chez تعني عند، تعني عند. tu dois aller chez le coiffeur pour te faire couper les cheveux. tu dois aller chez le coiffeur pour te faire couper les cheveux. tu dois يجب عليك، أو يجب عليك aller أن تذهب chez عند le coiffeur مصفف الشعر pour te faire
كوبي أي ليقص لشeveux شعرك ليقص شعرك أو ليحلق شعرك للحلاقة كوبي لشeveux يعني قص الشعر سأكتب الترجمة يجب أن تذهب عند مصفف الشعر ليقص شعرك Tu dois aller chez le coiffeur pour te faire couper les cheveux. Chez تعني عند. Chez moi تعني عندي أو في منزلي. Chez moi تعني عندي أو في منزلي. والآن سأمر إلى OAU. OAU تعني إلى أو ال. O تعني إلى أو ال. وهي تعوض à le O تعوض ال إلى ال. هنا في المثال الأول قلنا هي إلى وقلنا على بولونجوري إلى المخبزة لا تعني المخبزة ولكن لا يمكن أن تجد في اللغة الفرنسية أل لا توجد في اللغة الفرنسية تعوض ب OAU تعوض ب OAU سأكتب الآن الجملة Es-tu allé au cinéma voir le film dont je t'ai parlé Es-tu allé à le cinéma ما دام أله لا توجد في اللغة الفرنسية فإنها عوضت ب AU au cinéma pour le film dont je t'ai parlé سأكتب الترجمة Es-tu allé au cinéma هل ذهبت إلى السينما voir لمشاهدة le film هو الفيلم الذي dont تعني الذي je t'ai parlé تحدثت لك عنه هنا AU au cinéma تعني إلى السينما سأضيف مثال آخر لكي تستفيدوا أكثر قلنا Es-tu allé au cinéma voir le film dont je t'ai parlé هل ذهبت إلى السينما لمشاهدة الفيلم الذي تحدثت لك عنه سأضيف مثال آخر Pour réparer la voiture tu dois aller au garage pour réparer l'islah pour تعني لي réparer إصلاح لإصلاح ta voiture أي سيارتك voiture تعني السيارة تعني ta سيارتك ta voiture tu dois يجب عليك aller أن تذهب أو الذهاب أن تذهب إلى أو تعني إلى المرآب garage مرآب أو تعني إلى pour réparer ta voiture tu dois aller au garage ça veut dire honorable لإصلاح سيارتك يجب عليك أن تذهب إلى المرآب والآن سأمر الآن إلى sous تعني تحت va sous la table et ramasse la serviette que tu as fait tomber va sous la table et ramasse la serviette que tu as fait tomber va sous أي va le verbe aller au présent أي اذهب sous تحت la table الطاولة et ramasser التقط la serviette المنشفة التي tu as fait tomber أسقطتها va sous la table et ramasse la serviette que tu as fait tomber اذهب تحت الطاولة والتقط المنشفة التي أسقطتها sous تعني تحت سأمر إلى الأداة الموالية وهي ما تعني لكن
cette méthode se pratique, mais nous ne la trouvons pas efficace. Cette méthode se pratique, mais nous ne la trouvons pas efficace. Cette méthode هذا الأسلوب ستعني هذه ولكن هنا الأسلوب مذكر ولهذا استعملنا هذا. لا méthode مؤنث استعملنا cette méthode هذا الأسلوب se pratique يمارس أو يطبق mais لكننا nous la trouvons لا نجده pas efficace فعال. Cette méthode se pratique mais nous ne la trouvons pas efficace. هذا الأسلوب يمارس لكننا لا نجده فعال. سأمر إلى أداة متداولة كثيرا وهي donc تعني إذن سأكتب الجملة الخاصة بهذه الأداة. Vous avez commencé le travail, donc il faudra le finir. Vous avez commencé أنتم بدأتم le travail العمل, donc إذن il faudra يجب أو ينبغي le finir إنهاؤه. Vous avez commencé le travail, donc il faudra le finir. أنتم بدأتم العمل إذن يجب إنهاءه. والآن سأمر إلى quand تعني عندما. Tout sera prêt quand vous arriverez. Tout sera prêt quand vous arriverez. أي tout كل شيء sera سيكون prêt جاهزا quand عندما vous arriverez ستصلون. Tout sera prêt quand vous arriverez. كل شيء سيكون جاهزا عندما ستصلون. quand تعني عندما. مشاهدينا الكرام، أشكركم كثيرا على تتبعكم لهذا الفيديو، وأطلب من المشاهدين الجدد الاشتراك في القناة بالضغط على اشتراك أو انسكريبسيون أو صابوني وهي بالزر الأحمر أسفل الفيديو. وأيضا أطلب من الجميع التعليق على الفيديو والضغط على الجيم ومشاركة الفيديو عبر وسائل التواصل الاجتماعي، هذا فقط لتستمر القناة في تنزيل الفيديوهات أو تحميل الفيديوهات على اليوتيوب. وشكرا لكم وإلى اللقاء في فيديو قادم إن شاء الله.